تتحول كرة من جديد لنايف أجرد. المتابعة من هجوم المنتخب البيروفي، التدخل من سفيان أمرابات وبلال الخنوس ما شاء الله عليه. كرة للأمام من جديد للعناصر الوطنية، للأمام سيروا للأمام. بوخلال اللي وصلها لنصير المزراوي، نصير نحو حكيم زياش ممتازة جدا للعناصر الوطنية. مازال الإرادة حاضرة، إمكانية للعناصر الوطنية، فرصة في منطقة الجزاء لكن تدخل دفاع البيروفي. تعود من كاريو، سفيان أمرابات يستخلص سفيان أمرابات للفريق الوطني، يحاول أنه يكسر هذا التماسك البيروفي في هذه المباراة. كرة للأمام سيروا للأمام، والحكم يطالب بمواصلة اللعب. يقول ما فيها ولا كانتش مقصودة تماما. هذا الذي يدفع الحكم لكي يأمر بمواصلة اللعب في المرة الأولى وفي المرة الثانية، والكرة في الأخير خطأ لمصلحة المنتخب البيروفي. هنا تدخل دفاع المنتخب البيروفي، تدخل ممتاز جدا من دفاع أندي بويو في خط الوسط. يوتشيمار ضاعت وتعود للمنتخب الوطني. كرة للأمام عبد الصمد الزنزولي، عبد الصمد من الطرف الأيسر يلعبها في منطقة الجزاء لكن تمضي بعيدا عن مرمى الحارس بيدرو غاليس. هذه كرة أولى في هذه المباراة، كان بإمكانه أن تغير من النتيجة. عبد الصمد الزنزولي يعني الكفاءة الفنية اللي تنفع كثير في مثل هذه المواقف. المتابعة كانت من زكريا بوخلال، كانت طويلة عليه شوية، تضيع الفرصة الأولى للفريق الوطني في هذه المباراة. العناصر الوطنية، كرة للأمام من زكريا بوخلال لحكيم زياش، طلب للكرة من الطرف الأيمن نصير مزراوي. لا كان بالإمكان وأن يكون أفضل مما كان في الكرة الماضية. يوسف نصيري كان بإمكانه توقيع الهدف الأول في هذه المباراة. عمل كبير من نصير المزراوي الذي يتحرى من الرقابة، لكن زكريا بوخلال لحكيم زياش. شوف التمريرات المفتاحية بالمليمتر يا أخي، يلعبها والمتابعة من جديد. يلعب كورته من الطرف الأيمن ريناتو، كرة للأمام وياسين بونو يدخل الطرف الأيسر لرومان سيس. رومان عبد الصمد الزنزولي خرج كورته لسفيان أمرابات. سفيان أمرابات الضغط من لاعب اللي ما شفناش كثير مع انطلاق هذه المباراة. لابادولا ما شفناش كثير. كرة يوسف نصيري حاولوا انه يلعبها بالراس. بيدرو غاليس، كانت متابعة ايضا من زكريا بوخلال. ضربة مرمى في العالم، هذه وجهة نظر كبار التقنيين والفنيين في العالم. كرة للأمام، كرة تكاد يعطيها الله، والتغطية من دفاع المنتخب البيروفي. تعود من جديد عبد الصمد، حكيم زياش، سفيان أمرابات، حكيم زياش نصير المزراوي لحكيم. منتخب البيرو يضغط دفاعيا. كرة للأمام زكريا النصير، يلا يا نصير كرتك يا نصير. ويوسف لعب كرسمي في مكانه طبيعي كظهير أيمن في ظل تواجد أشرف حكيمي. هذا قدر المنتخبات الكبرى، يعني كل مركز تجد لاعبين من نفس المستوى. هذا اللي يخلي وليد يتعامل بحزم مع كل اختيارات نصير الظهير الايمن. نصير ما شاء الله عليه، ما شاء الله عليه. زكريا بوخلال، عبد الصمد الزنزولي، عندك المساحه للتمرير. حول من الطرف الايمن وصل المزراوي يلعبها. المتابعه من زكريا بوخلال، عبد الصمد الزنزولي اللي حرر الكره ومررها لزياش الذي يسدد بعيدا عن المرمى. دفاع البيرو عاني كثيرا امام نصير المزراوي في هذه المباراه. نصير المزراوي تولوز الفرنسي يلعبها 1-2. كان خطا. يلا زكريا كورتك يا زكريا. مازال الكره ومازال الخطوره للعناصر الوطنيه. بلال يسدد، ستخيب في هذه الكره الثابته. كره منك يا حكيم يلعبها وجرى سفيان أمرابات. بلال لزكريا لنصير. نصير المزراوي مر يلعبها من جديد لزكريا بوخلال يحضر كورته لحكيم زياش. ماذا سيقوم به حكيم؟ يسدد وتدخل دفاع المنتخب البيروفي. منتخب البيرو هذه كرة صعبة جدا لمنتخب البيرو. ريناتو والتغطية في الأولى والتدخل في الثانية من يحيى عطية الله، والحكم دفاع الفريق الوطني لوضع حد لخطورة المنتخب البيروفي. هنا ريناتو تحس به الأكثر خطورة، تحس به اللي عنده
شخصيه وعنده اراده للوصول لمرمى الفريق الوطني. فقر نايف يتدخل، تعود من ريناتو الطابية صعبه لمنتخب البيرو، خطيره لمنتخب البيرو، والتغطيه من دفاع الفريق الاسود الاطلس. كره لمنتخب البيرو، فرصه بيروفيه من الطرف الايسر في منطقه الجزاء، والتدخل من سفيان امرابات. خنوس يخرج كرته لحكيم زياش من جانب حكيم، عنده نصير، حكيم ونصير وريناتو طابية. ريناتو طابية يلعبوا بجوجهم في البطوله الهولنديه، عرفوا بعضهم بشكل جيد. والكره تعود من جديد لمنتخب البيرو، كره بيروفيه نحو كاري ورومان سيس. رومان ياسين بيلعب كره للامام من نصير لحكيم لانس، لكن في النهايه تصل حبيري لنيفاغارد، تصل الكره حكيم زياش كره للامام لنصير. مزراوي يلحق بالكره. نصير سفيان بوفال دخوله سيغير الكثير من ملامح المباراة ككل. عبد الحميد الصبيري يلعبها، يحيى عطية الله يلعبها في القائمة الثاني المتابعة من أناس الزروري. كرة للفريق الوطني، وخروج جالس يخرج أمام يوسف نصيري. محاولة أخرى للفريق الوطني، المحاولات الأولى في الجولة الثانية للفريق الوطني يوسف نصيري. الخطورة تأتي من قدم مبدع هذا الزمان سفيان بوفال. كرة من يحيى عطية الله، رجعها زروري بسرعة، لعبها ليوسف نصيري، لكن تلعب كرة في منطقة الجزاء، وخروج ياسين بونو يتدخل. صبيري، لكن كرة تعود من جديد. ريناتو طابية، نفس الأسلوب ونفس الطريقة، حرر رفاقه وزملائه. ونيفاغارد في التغطية، نيفاغارد العلامة الكاملة في هذه المباراة. كرة للفريق الوطني، إمكاني من حكيم زياش، يسدد حكيم ما مشاتش بعيد. الكرة الماضية لزياش كان بإمكانه أن يشعل المدرجات. كرة والتفاعل أمامكم، كرة ممتازة جدا. حكيم زياش روض كرته وسددها، ما مشاتش بعيد تماما عن مرمى الحارس. جالس تضيع فرصة للفريق الوطني. كرة لمنتخب حكيم زياش يلعبها بوفال في منطقة الجزاء. سفيان بوفال يتلاعب بدفاع البيرو. بوفال في منطقة الجزاء، لكنها ضائعة. سفيان بوفال ممتازة جدا من نصير المزراوي. نصير كرة لأناس الزروري في منطقة الجزاء للفريق الوطني مرة أخرى. ضغط الفريق فيها خطأ الحكم قال ما فيها ولا شيء، ويعلن عن خطأ لمصلحة المنتخب البيروفي. لا داعي أن تتشنج الأعصاب بهذه الطريقة، أمر عادي جدا في كرة القدم. الاندفاع عادي، والبطاقة الحمراء يشيرها حكم هذه المواجهة لكل من سفيان بوفال ولمدافع منتخب البيرو. بطاقة حمراء للاعبين معا، لسفيان بوفال ولمدافع البيرو كارلوس زامبرانو. كان صارما في اتخاذ هذا القرار حكم المباراة. هنا فين كان الخطأ الأول، وهنا كرة سفيان بوفال استحق معنا البطاقة الحمراء في الكرة الماضية. يكمل كل من الفريق الوطني ومنتخب